السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي مطبخ فوزية. جبت لكم وصفة تاع اليوم سامسة. واو في البنة، روعة روعة مذاق ما شاء الله. عندي المقادير، عندي ديول، عندي قرفة، عندي ملح، عندي عسل طبيعي، عندي زبدة فول سوداني، عندي كاس تاع كاوكاو، وعندي الحليب، وعندي الفانيليا. نجيب الكاوكاو، نرتاح في المقلة وقعدت نحمص فيه. خليته واحد 10 دقايق على نار هادية مع التحريك المستمر باش ما يتحرقش. من بعد جيت الخلاط الكهربائي، خلطت الكاوكاو تاعي، عفوا طحنت الكاوكاو تاعي. من بعد زدت زبدة الفول السوداني مع الفانيليا، ونزيد لها الملح والقرفة، ومن بعد زدت لها العسل الطبيعي ونخلطهم. الحليب درت، جابت لي قد 3 مغارف حليب، يعني تحتاجي 3 مغارف حليب الكاس تاع كاوكاو. تبقى الاختيار تاعكم نتوما واش ديروا في الحشو، وتبقى اختياركم شحال ديروا الكمية. أنا جبت القديول قطعته على زوج على النص تاعها. من بعد هنايا كيما العادة، الحمد لله أختي معايا كانت توري لي كيفاش نديرها على شكل مثلثات، باسكو مازال ما تعلمتهاش غاية. كنت تشوفوني نقول لها وين نديرها. الحمد لله، ميرسي اختي، ميرسي ربي يحفظك. ومن بعد تحت انا ما زدت لها حتى حاجه، خليتها كيما هاك، ومن بعد كي طيب تلصقي وحدها. سما غلقتها كيما كاين حود ما غلقتهمش، جابت لي 8 حبات كيما راكم تشوف. من بعد جبت المقله، درت لها شويه تاع زبده وخليها تسخن المقله قبل، ومن بعد درت فيها الصامصه طيب لي، خليتها تحمر بيا كيما راكم تشوفوا. من بعد جبت ملعقه صغيره تاع عسل طبيعي، وزدت لها شويه تاع ماء زهر، درت لها كاوكاو، جات بزاف بنينه. ان شاء الله تعجبكم وصفه تاع اليوم. ما تنساوش جيم كومونتير بارطاج. باي باي.